في مجتمعنا اليوم هناك الكثير من الأثرياء. لا لا لا، ما نظنش يكونوا، ما عرفتش عاوتاني. لا ما عرفت القضيه ديال الاثرياء، ما كنطلقاش بزاف الاثرياء، انا حياتي كامله مع الفقراء. ايه بشوفهم على انستغرام. لا والبحوره ملانه والخوته صراحة متلية في الدنيا. كتير مش معقول طبعا انه في مصاري بس مش عم بعرف من وين. اي بالاخص بعد الثوره لانه فوغيش معنا ما شاء الله. تونس طلعنا في برمي الدول الافريقيه اللي فيها اكثر عدد نتاع مليارديرات. انا جو بونس كو اللي 4 كعبات والناس الكل تعرفهم ويعرفوا مين يسكنوا. سميهم طبعا. مش كل يعني تعتبر زي ما نقولوا الناس المسؤولة في الدولة هم الأثرياء اللي قابين الدولة كلها. بالطبيعة ثم يعني نعرف العديد من كثرة الأسماء الأثرياء اللي خاصة بعد الثورة، فما برشا تسيب، فما برشا أموال يعني. نعم في واجد كثرة أخرى في تجار الحروف اللي يستغلوا الناس ويستغلوا الظروف اللي توا. كاين واحد النسبه هي اللي شاده المغرب كامل. هذا هو المشكل، انه كاين الاثرياء وهما اللي حاكمين البلاد، ما كاينش فرصه للناس اخرين يمشيو يولوا اثرياء. يعني كتبقى الرأسمالية ممركزة عند واحد النسبة اللي كتسير البلاد. يعني قال لك هناك كثير من لا مساواة في المغرب. موافق يا موافق؟ موافق. موافقة. أكيد ما فيش مساواة واجد في ليبيا يعني، فهذا موافق أكيد يعني. لا في مساواة. فما حيف اجتماعي أكيد وعم بتزيد في الآخرة كم من سنة. صح. بصراحة المواساة في فلسطين قليلة جدا، فممكن تلاقيها بين السلطات إنه واحد هوية زرقاء أو هوية ضفة عشان الاحتلال، بس بالأفراد نفسهم في مساواة، يعني بفرقوش هذا هوية زرقاء هذا ضفة، عادي بنضل أصدقاء وأولاد بلد. في تقريبا 25 عائلة هن حاكمين لبنان، مسيطرين على 95% من موارد لبنان وغنى لبنان، وكل بقية الشعب تقريبا فقير. لا مساواة كتكون ما بين أصحاب النفوذ واللي ما عندوش نفوذ. كما كنقول في المغرب حنا عندنا باك صاحبي راه غادي تدوز. عندك تدخلات وعندك حاجة تشد بلاصتك، ما عندك شي حاجة، ما عندك شي كيفاش تدخل، ما تشدش بلاصتك. هذا بالنسبة لي أنا نسوي نوع من المساواة بالنسبة في نظري أنا. معنا في الدراسة مثلا أن التلميذ كيكون متفوق، يجيب واحد لنوط عالية، كيدخل واحد المدرسة عليا، وكتدخل قضية عاوتاني باك صاحبي. ما كاينش المساواة أن فريمون داك السيد واخا جايب لنوط طالع على داك السيد وما كياخدش فرصة غير بوغ افواغ هذاك لونتروتيان ديالو ولا يدخل يدوز امتحان تجريبي، ما يمكنش. هل تشارك هذا الرأي؟ يحظى المال بمرتبة بالغة الأهمية في مجتمعنا. غير موافق أو موافق؟ موافق بشدة. جدا. يعني تقريبا. كاين الفلوس. الموافق نوعا ما، حيت لقاش المال ماشي هو كل شيء. المال عمره ما كان هو معناها صحيح، هو وسيلة، ولكن عمره ما كان غاية، هو ماهوش الحياة. انه طبعا المال اشي كتير مهم في حياة الواحد ومرتبته الاجتماعية، وفي ناس كتير بتطلعوا على اساس كيف واحد مع مصاري. باسكو اللي كيقول ان المال هو وسيلة وماشي غاية ما كيشوفش بانه كاينين الناس كيفيقوا في الصباح كيتعذبوا، كاين اللي كيرجع لدارو معطل في سبيل انه يحصل على واحد الراتب شهري اللي من بعد غادي يصبح وسيله، ولكن في البدايه كيكون غايه. يعني هلا مش اهم شيء المال، بس اكيد الناس اللي بيكونوا ماكنين ماديا يعني بتكون الحياه الاجتماعيه، الحياه عامه بتكون اهين لهم. يعني في كثير عيال بيصير في financial issues or whatever، بيفوتوا بالديبرشن، بيفوتوا بمشاكل من وراء المصاري، بس انه في كمان بتشوف عالم معهم كثير مصاري especially celebrities يعني بيكونوا depressed ومش مبسوطين. سو مش انه منا مهمه بس مش اهم شيء. انا ما بوافق. في مجتمعنا اليوم هناك الكثير من الفقراء. نعم لا نعم، وجود الفقراء في المغرب. نعم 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 نعم. أي فما برشا فقراء. الكلاس موين قاعدة تمشي vers الكلاس بوفر.
امتى كتحس بولا كاين الفقر بزاف؟ فاش كتسافر، سيرتو فاش كتمشي دوك المناطق الجبليه. يعني في المغرب راه كاين شي بلايص وصلنا لهم تشوف الفقر ديال بصح اللي كتبقى ما كتعرف شنو دير. كاين الفقر. الفقر متاكد انه في تونس الكل، سواء في الساحل، في العاصمه، في الجنوب، في الشمال، الفقر موجود بارتو، وبالعكس لربما كثر ما بعد الثوره. نعم في فقر واجد يعني، بالذات في الوقت الحالي يعني بالذات الحرب يعني. ايوه ضربت ناس واجد. احنا بنعيش كانه يعني بنجرب ما نشوف الفقر والتعتير اللي عم يصير. يعني حتى كلنا هالمجتمع هون اللي عم نعيش يعني عم نعيش احسن من غيرنا. بعرف انه في بلدان برا بافريقيا اند سو اضرب منا بكثير. يعني برضه الطريقه اللي نحن عايشين فيها بلبنان نعتبر من التوب 3% بالعالم. ما نعرفش كان لو نومبر حتى صغير اللي عندنا، اسكو مش احنا اللي تسببنا فيه؟ وقت اللي احنا تبدا في فو وتلقى اولاد صغار يبيعوا في مشموم ويبدا يحكي لك في قصته مع حافظينه درس معناتها باش يحكيه لك. اسكو كي انت تعطيه هوني ماكش قاعده تساهم في عبيد مش باش تخدم، دونك في فقراء. بيقول المشكله مش بالمصاري، المشكله مش المشكله بتوزيع المقتنيات، كيف عم تتوزع. الدنيا الكون في كتير خيرات، بس كيف انا عم بوزعها.